بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معكم خالد قنش. بإذن الله شرح بسيط جدا للأحياء Chapter 6. طبعا حنبدأ من Midterm 2. بس يعني قبل ما نبدأ الشرح، الأحياء جدا مادة ممتعة، بس مشكلتها انه كثيرة جدا، معلوماتها كثيرة، وليكتشر واحد بالأسبوع احنا ما حيكفينا يعني في كمية هذه المعلومات، لازم أكثر من كذا. بس خلاص ما لنا حل. فلازم ايش نسوي بعد ما نخلص الشرح؟ لازم نشوف، نراجع، نحفظ، نقرأ مرة ثانية عشان تثبت المعلومة. شيء ثاني، انه اذا ما فهمتوا من شرحي، عندكم شرح الدكتور ايمن، انا انصح فيه بشدة. شرحه مرة ممتاز وكويس وجدا رايق. طيب نبدأ. ليكتشر 6 اللي هو الممبرين ترانسبورت. نبدأ على طول ناخذ 3 أنواع من الممبرين ترانسبورت، اللي هو البلك ترانسبورت والأكتيف ترانسبورت والباسيف ترانسبورت. طبعا احنا مالنا كلها، بس لنا في الباسيف ترانسبورت. تمام. أول شيء نعرف شيئين عن الباسيف ترانسبورت، إنه يكون require no energy. ركزوا، passive يعني require no energy، ويكون من الهاي concentration، من الهاي concentration لللو concentration. تمام. من العدد الأكثر، البارتيكلز الأكثر، الموليكيولز الأكثر للأقل. تمام. يكون خلال شيئين اللي هو البلازما يكون يعني خلال شيئين اللي هو البلازما ممبرين، الفوسفوليبيد اللي فيها، أو البروتين اللي جوا البلازما ممبرين اللي هو ترانسبورت بروتين. تمام. طيب نبدأ. أول شيء نعرف إن البلازما ممبرين هي control the exchange of materials between the cell and its surrounding. تمام. هي المسؤولة عن تبادل الماتيريالز، اللي مثلا سواء كالسيوم سواء بوتاسيوم، بين السيل وبين اللي برا اللي هو الاكسترا سيلير ماتريكس. طيب عندنا الممبرين اللي هي عندها selective permeability. ايش هي selective permeability؟ يخلي some substance cross more easily than others. بعض العناصر تمشي اسرع يعني او اسهل من العناصر الثانية. اللي هو الفولد موزيك موديل explain how membranes regulate molecular traffic across the membrane. اوكي، بس هذا بس اقراه مجرد قراءة. طيب السلكتيف probability يعتمد على شيئين، depend on both the lipid bilayer اللي ذكرناه اللي هو الفوسفوليبيد، و specific transport protein. حلو. فيعتمد على هذا الشيئين، الليبيد بايلير وسبيسيفيك ترانسبورت بروتين. هنا هذه الصورة تشرح كيف الليبيد بايلير يدخل الماتيريالز جوته، وكيف الماتيريالز تذوب خلال الليبيد بايلير. طبعا هنا ما في بروتين، هنا بس ليبيد بايلير. عندنا الهيدروفوبيك موليكيولز. اوكي، نحن نعرف الليبيد هيدروفوبيك برضه، فالهيدروفوبيك يذوب في الهيدروفوبيك، فشوف الهيدروفوبيك كله يذوب خلال الليبيد بايلير ويدخل الخلية. طيب خلينا نقول الهيدروفيليك السمول انشارج بولر موليكيولز، اوكي، زي مثلا H2O، اليوريا، الجليسرول، هذه كلها تمر بكميات قليلة جدا. حلو. وشوف الكميات الأكبر كلها يعني ترجع لورا، ما تقدر تمر. ليش؟ لأنها بولر، والفوسفوليبيد نم بولر. طب خلينا ناخذ اللارج اللي هو اللارج بولر. إيش حتصير؟ طبعا كلها انشارج، هذه حتمر بكميات جدا أقل وبصعوبة جدا، مو زي مثلا الهيدروفوبيك اللي يمر بسهولة وبسرعة، ومو زي برضو السمول. اوكي، لانها لارج فحتاخذ يعني تاخذ وقت اطول بصعوبة حتمر، واذا مرت اساسا. اوكي. طبعا الايونز عندنا، الايونز مرة ما تمر خلاص خلال الفوسفوليبيد. كيف تمر خلال الايونز؟ حناخذها بعدين، اللي هو خلال الترانسبورت بروتين. فالايونز ما تمر ابدا خلال الفوسفوليبيد. طيب الهيدروفوبيك ديزولف، هذا طبعا يشرح الكلام اللي قلناه. الهيدروفوبيك ديزولف من الليبيد بايلير. ليش؟ لانه هيدروفوبيك نفسه. and passes through the membrane rapidly. اوكي، ليش؟ لانه هيدروفوبيك يذوب في الهيدروفوبيك، فخلاص يمشي بسرعه. تمام. هنا examples يقول لك هنا pass easily through the membrane، اللي هو هذا examples لانه هيدروفوبيك. عندنا الهيدروفوبيك interior of a membrane impedes the passage of hydrophilic molecules. ايش يسوي؟ يعني الليبيد بايلير عشان هيدروفوبيك فيخلي الهيدروفيليك ما يمشي. تمام. الهيدروفوبيك ما يمشي، فيقول لك هذه الايونز اللي هو الشجر مثلا والووتر والايونز passes through slowly if it passes it will pass slowly لانها هيدروفيليك. طيب ندخل هنا على الديفيوجن. اوكي، الديفيوجن هو ايش؟ يقول لك انتقال البارتكلز من
من الهاي كونسنتريشن لللو كونسنتريشن. تمام، انتقال البارتكلز للمساحة الفاضية. لو تلاحظوا هنا البارتكلز جدا كثير، حلو، وهنا ما في بارتكلز. طيب هنا ما ينفع زي كذا، لازم يكون البارتكلز يمين يساوي البارتكلز يسار، نفس الشيء. تمام، فدائما نشوف في نت ديفيوجن اللي هنا، في نت ديفيوجن اللي هنا، الين ما يصيروا في حالة ايش؟ اكوليبريم. ايش يعني حالة اكوليبريم؟ يعني اذا واحد مثلا جاء من اليمين لليسار، واحد من اليسار حيجي لليمين، لازم يوصلوا لحالة اللي هو الدايناميك اكوليبريم، اللي هو يعني اول ما واحد يجي من اليسار لليمين، الثاني يجي من اليمين لليسار، نفس الشيء زي كذا. ويقول لك كل بارتيكلز، شوف هنا نوعين من البارتيكلز، كل بارتيكلز ما له علاقة في الثاني، كل بارتيكلز يروح للمكان الثاني عشان يخلي الكونسنتريشن حقه نفس الشيء، يخليه يكون في حالة ديناميك ايكوليبريم. فشوفي هذا اللي هنا البارتيكلز هذه الاولى ما لها دخل في البارتيكلز الثانيه، شوف كل واحده راحت. شوف هذا كان في نت ديفيوجن اللي هنا اللي هو البرتقاليه، نت ديفيوجن اللي ما صار ايكوليبريم. لكن هنا شوف في نت ديفيوجن على اليسار. ليش؟ لانه هي ما تتاثر بالثانيه، لها علاقه بنفسها. لما صارت هنا صارت ثلاثة، هنا صارت ثلاثة، هنا صارت خلاص في حاله ايكوليبريم. تمام. طبعا هنا الباسيف ترانسبورت is a diffusion of a substance across the membrane with no energy investment. فقلنا passive no energy investment. ليش؟ لأنه من الهاي to low. طيب اللي هو إيش هو diffusion is a movement of particles of any substance so that they can spread out evenly into available space. لازم يكونوا evenly يمين ويسار، نفس الشيء. شوف لو تلاحظوا هنا ثلاثة، هنا ثلاثة، هنا اللي هو الموفية. ايش هو الديناميك equilibrium؟ as many molecules cross the membrane in one direction as in the other. يعني لو واحد راح مثلا يسار، واحد يروح يمين، لو اثنين راحوا يسار، اثنين يروحوا يمين. يعني لازم يكونوا كلهم قد بعض، يمين ويسار. ندخل على ال concentration gradient. ال concentration gradient قلنا نروح من الهاي تو لو. ايش يعني ال concentration gradient؟ يقول لك the region along which the density of a chemical substance increase or decrease. اللي هو مثلا خلينا نقول مثلا السكر في المويه، لو حطينا مثلا ملعقة سكر حيذوب، تمام، بس لو جبنا عندنا مويه ثانيه حطينا ملعقتين سكر برضه حتذوب. طب ايش الكونسنتريشن اعلى؟ حيكون الا في الملعقتين. ليش؟ لانه في بارتيكلز اعلى، لانه في الكيميكال سبستنس اعلى في هذا المكان. يقول لك each substance move down its own concentration gradient and affected زي ما ذكرنا by the concentration of other substance. The diffusion of substance across the biological membrane is passive transport because why? Require no energy. Okay, no energy is expended by the cell. ندخل عندنا على الأوزموس. الأوزموس إيش هو؟ نحن أول قلنا الديفيوجن اللي هو move of the particles. طيب عندنا الأوزموس لو في أماكن البارتيكلز ما تقدر تمشي. لو تلاحظوا هنا مثلا عندنا الشوجر مولكيولز هنا الكونسنتريشن حقها أعلى، هنا الكونسنتريشن حقها قليل. تمام، فالشوجر مولكيولز ما تقدر تمشي هنا وتروح هناك، يعني يصير لها ديفيوجن. فايش يصير؟ المويه هو اللي يصير له ديفيوجن. اوكي، والديفيوجن اوف ووتر از ذا اوزموس. اوكي، في عندنا هذه الاماكن، شايفين هذه الاماكن اللي كذا، هذه الاماكن ما تقدر تدخل خلالها السكر، او ما يقدر يدخل خلالها السكر البارتيكلز. فالمويه تعبر تروح على الجهه الثانيه، فالمويه تعبر تروح على الجهه الثانيه لين ما يصير هنا شوفوا ووتر كثير. تمام، وهنا طبعا هنا كان ووتر كثير فتركيز اقل، الين لازم يصيروا الاثنين نفس التركيز. حلو، وديفيوجن اوف ووتر نحن نسميه اوزموس. اوكي، طيب ايش هو البروتين اللي يسهل هذا الشيء؟ هنا ما تمشي خلال الليبيد بايلير. قلنا ليش؟ لانها بولر. فالبروتين اللي يسهل هذا الشيء اللي هو اكوابورينس بروتين. طيب osmosis is the diffusion of free water. ايش هو الفري ووتر؟ طبعا اللي هو الووتر اللي هو not binding with other substance. okay, across the selective permeable membrane. Free water molecules diffuse across the membrane from a region of low solute concentration اللي هي هنا low solute concentration to the high solute concentration. يعني من الأقل، شوف المويه هنا كثيرة، تمام، والكونسنتريشن قليل، وهنا المويه قليلة والكونسنتريشن كثير. المويه كلها راحت هنا عشان يصير الكونسنتريشن يمين ويسار نفس بعض. والchannel بروتين طبعا هو channel بروتين مو carrier بروتين is called aquaporins. هو اللي ايش؟ facilitate the passage of water across the membrane. عندنا دحين كمان خلصنا من الأوزموس، عندنا التونيسيتي. ايش هي التونيسيتي؟ is the ability of surrounding solution to cause the cell to gain or lose water. التونيسيتي depends on ايش؟ concentration of solute. okay,
اللي هو سوليوت برا الخليه برا السيل relative to that inside the cell. اوكي. طبعا لو كان concentration اعلى برا الخليه حيكون concentration اعلى، السيل ايش حتصير؟ حتفقد ووتر عشان تصير الكونسنتريشن متساويه. لو السيل مثلا اعلى concentration، السيل حتكسب ووتر عشان عشان يكون concentration متساوي جوا السيل وبرا السيل. تمام. هنا يقول لك، هنا الشرح يقول لك if a solution has a high concentration of this solute than the inside of the cell, water will tend to leave the cell. ليش tend to leave the cell؟ عشان الهاي concentration برا، يعني بيخلي الكونسنتريشن نفس الشيء. عندنا 3 انواع من السوليوشن. اوكي. الايزوتونيك والهايبرتونيك والهايبوتونيك. حنشرح كل شيء لحال وليش هذه كذا وايش حيصير في الخليه. طبعا الايزوتونيك يكون برا الخليه الكونسنتريشن نفسه جوا الخليه، فالووتر نفسه اللي حيخرج هو نفس الووتر اللي حيدخل. ليش كذا حيصير؟ لانه اللي برا الخليه نفس اللي جوا الخليه، فيصير نو نت ديفيوجن. اوكي. فالووتر ما حيخرج يعني بكميات اكثر، او انه حيدخل بكميات اكثر، فالخليه هنا نورمال. خلينا نتكلم عن الانيمال سيلز. نروح على الهايبرتونيك. الهايبرتونيك ايش يصير؟ الكونسنتريشن برا الخليه يكون مره عالي اعلى من جوا الخليه. تمام. فدائما ايش يسوي الخليه؟ ايش tend to lose water. فلما تخسر مويه حيصير لها shriveled. ايش يعني shriveled؟ يعني حتصير كذا، يعني تصير ما في جوتها مويه وكذا، وحتصير شكلها زي كذا. تمام. وحتصير يعني حتموت خلاص. الخليه لو تصير شكلها كذا ما هي نورمال حتموت. هذه في الانيمال سيل. فليش يصير كذا؟ لانه الخليه فقدت المويه اللي جوتها، لانه ما عندها كمان سيل وول. تمام. عندنا الهايبوتونيك. الهايبوتونيك ايش يصير؟ الكونسنتريشن جوا اعلى. تمام. دام ان الكونسنتريشن جوا اعلى ايش حيصير؟ اللي برا بيدخل مويه عشان ايش؟ عشان يصير كونسنتريشن متساوي. احنا دائما نبغاه متساوي. فلما يدخل مويه ويصير متساوي، اوكي، الخليه ما تقدر تستحمل هذا كله. خلاص مويه حتنفجر الخليه، حيصير لها ليست وحيصير لها يعني تنفجر برست وخلاص تموت الخليه برضه. هذا بالنسبه للانيمال سيل. خلينا نتكلم عن البلانت سيل. طبعا البلانت سيل عندها سيل وول. نتكلم عن اذا صار الكونسنتريشن برا الخليه اكثر، اوكي، برا الخليه الكونسنتريشن اعلى، الخليه حتفقد مويه الين ما يصير لها بلازمولايزد. يعني الخليه حتصير، يعني شايفين كيف شكلها حتصير زي كذا، وحتصير تقريبا غير صالحه. تمام. لانه ما فيها مويه جوا. خلينا نتكلم الخليه لما يكون متساوي اللي هو الايزوتونيك. طبعا هنا تكلمنا عن الهايبرتونيك، نتكلم عن الايزوتونيك. الايزوتونيك نفس الكميه اللي حتخرج نفس الكميه اللي حتدخل، فحيكون نفس الوضع طبيعي كل شيء تمام. طيب خلينا نتكلم عن الهايبوتونيك. الهايبوتونيك ايش حيصير لها؟ الخليه قلنا دحين الكونسنتريشن جوا اعلى. تمام. فحتدخل مويه بس انه خلاص السيل وول خلاص هو اللي يحميها قاعد، فما حتنفجر. هنا يقول يصير لها لايزد عشان حتنفجر، لكن هنا ما حتنفجر، والمويه اللي حتدخل بكميات خلاص الين ماكسيموم وخلاص، وحتصير نورمال نفسها الطبيعيه، ما في اي شيء. فهذه بالنسبه للبلانت سيل. طبعا هنا الكلام اللي قلناه. solution is isotonic if its solute concentration is the same as the inside the cell. okay. that the inside the cell انه خلاص انه جوا السيل نفس الكونسنتريشن اللي برا السيل، فيقول لك no net movement. خلاص يعني اللي يخرج نفس اللي يدخل، فنو نت موفمنت. فالخليه هنا ستيبل. اوكي. في الايزوتونيك سوليوشن. الهايبرتونيك سوليوشن يقول لك if the solute of concentration is greater than that inside. يعني ايش؟ السوليوشن اللي برا اكبر من يعني من اللي برا. الكونسنتريشن اللي برا اكبر من اللي جوا، فلما يصير زي كذا يصير net diffusion of water is from the inside to outside. المويه حتخرج يعني من جوا الخليه اللي برا الخليه، فالنت ديفيوجن اللي برا ايش قلنا حيصير لها؟ شريفل. اوكي. وحتموت. it's likely to die in hypertonic solution. likely to die. الهايبوتونيك يقول لك الكونسنتريشن جوا الخليه يكون اعلى من برا الخليه، اللي برا الخليه اقل. تمام. فالنت ديفيوجن ايش حيكون؟ inside to the inside. النت ديفيوجن ليش؟ عشان بيعادل الكونسنتريشن. يقول لك cell without cell wall will gain water, swell and lyse burst in hypertonic solution.
فحتاخذ مويه، حتكسب مويه، حتكسب مويه زي ما ذكرنا الين ما تنفجر، لانه ما عندها سيل وول يحميهم. طيب نتكلم دحين نحن عن البروتين. اول شيء تكلمنا عن الفوسفوليبيد كيف يمر خلاله السبستنس. نتكلم دحين عن البروتين. قلنا في اشياء ما تمر، اللي هي البولر كمثال، تمام. فايش يصير؟ عندنا نوعين من البروتين، اللي هو هنا الشانل بروتين والكارير بروتين. طبعا ركزوا ان احنا نتكلم انه من الهاي كونسنتريشن نفس الشيء، من الهاي كونسنتريشن لللو كونسنتريشن. فالشانل بروتين هنا يدخل العناصر خلال شانل. طبعا هذه الشانل ايش هي؟ هذه الشانل هيدروفيليك. اوكي، ليش هيدروفيليك؟ لانه لو كان هيدروفيليك ما حيدخل البولر سبستنس، البولر بارتيكلز. فهذا الشانل هيدروفيليك، تمام، فيدخل خلالها البارتيكلز، تدخل جوا وتروح من الهاي كونسنتريشن للو كونسنتريشن اللي هي جوا الخليه، تمام. هذا بالنسبه للشانل بروتين. طبعا لو تلاحظوا الشانل بروتين شكله ما يتغير، شكله ثابت، تمام. عندنا الكارير بروتين. الكارير بروتين هو يتغير شكله، change his shape. اوكي، its shape. طبعا شوف المره يفتح من هنا ياخذ البارتيكلز، بعدين يفتح من جوا ينزل البارتيكلز. طبعا برضه من الهاي كونسنتريشن للو كونسنتريشن نو انرجي، تمام. فنعرف الكارير بروتين change its shape، تمام. الشانل بروتين لا، نفس الشيب. طيب hydrophilic substance cross the membrane more quickly by passing through transport protein. طبعا عندنا two kinds of transport protein زي ما ذكرنا، channel protein and carrier protein. ال channel protein have a hydrophilic channel اللي هي اللي ذكرناها، هذه hydrophilic channel that certain molecules or ion can be used as a tunnel. Okay, وال carrier protein bind to molecules and change shape to shuttle them across the membrane، انه يدخلهم جوا الممبرين. فالكارير بروتين change its shape. طيب نعرف شيء مهم، انه في الترانسبورت بروتين move only specific substance. اوكي، كل شانل بروتين move specific substance. يعني مثلا الشانل بروتين حق الجلوكوز، اوكي، او الكارير بروتين حق الجلوكوز ما يمدي يشيل الفركتوز ويدخله. فكل بروتين له سبستنس معين، تمام. فزي ما ذكرنا اول السلكتيف برومابيلتي تعتمد على الليبيد بايلير زي ما خلصناها، والثاني اللي هو الترانسبورت بروتين زي ما قاعدين نذكره دحين. طيب الباسيف ترانسبورت اللي هو خلال البروتين نسميه ايش هو؟ فاسيليتد ديفيوجن. ليش فاسيليتد ديفيوجن؟ لانه البروتين يسرع transport protein speed up the passive movement of molecules across the plasma membrane. فالبروتين يسرع اللي هو مرور هذه المولكيولز اللي هي الايش؟ الهيدروفيليك. الهيدروفوبيك قلنا نعرف انها تمر خلال البلازما ممبرين. transport protein include اللي هو channel protein and carrier protein. طبعا نحن دحين نتكلم عن الشانل بروتين ايش هي؟ provide corridors that allow specific molecules or ion cross the membrane. aquaporins زي ما ذكرنا facilitate the diffusion of water. ايش هو diffusion of water؟ اللي هو الاوزموس. ion channel هذه جديدة دوبنا نعرفها. ion channel ايش هي؟ facilitate the transport of ions. عندنا some ion channel called gated channel. ايش هي الgated channel؟ هي gated channel عفوا، هي open or close in response of stimulus. اوكي، التحفيز لما يصير تحفيز، يعني نوعين من التحفيز عندنا دحين، لما يصير لها تحفيز تفتح او تقفل على حسب التحفيز اللي يجيهم. عندنا مثلا في النيرف سيل اللي هي البوتاسيوم ايون شانل، طبعا هذه يكون ايش؟ open in response of electrical stimulus. or عندنا الشيء الثاني اللي هو chemical stimulants اللي هو gated channel برضو response to chemical stimulants. طبعا هذه بعدين حيكون شرح مفصل في الليكتشرز الجايه. هذا طبعا كلنا نتكلم عن الايش؟ عن الشانل بروتين. طيب عندنا الكارير بروتين. هو الكارير بروتين قلنا نغير شكله على حسب يعني مثلا يفتح من برا عشان يدخل السبستنس، بعدين يقفل من جوا. يقول لك can be triggered by a binding and release of transported molecules. فلما يفتح من جوا ياخذ المولكيولز، ده من جوا تو molecules لازم يفتح على جوا فيدخل المولكيولز جوا الخلية. زي ما ذكرنا carrier protein involved in facilitated diffusion move substance down their concentration. اوكي،
with no energy input is required. كلها هذه passive transport. طبعا دحين خلصنا تقريبا من الشرح، هنا ملخص لكل شيء بسيط. عندنا ثلاث انواع من الديفيوجن في الباسيف ديفيوجن. عندنا خلال الليبيد بايلير، طبعا هذه المولكيولز ايش هي؟ هيدروفوبيك، تمام، فتمشي خلال الليبيد بايلير وديزولف من الليبيد بايلير وخلاص تجي هنا جوا الخليه. طبعا الليبيد بايلير مكون من ايش؟ من فوسفوليبيد. عندنا الفاسيليتد ديفيوجن، طبعا هذا ديفيوجن عادي. عندنا الفاسيليتد ديفيوجن خلال البروتين. هنا هذا الشانل بروتين، الشانل هنا مكونه من هيدروفيليك. ليش هيدروفيليك؟ لانه السبستنس اللي هي الهيدروفيليك تقدر تذوب خلاله وتدخل جوا الخليه من الاكسترا سيلير الين السيتوبلازم. طبعا هنا الكارير بروتين برضه يعتبر فاسيليتد ديفيوجن، بس ايش هو؟ يتغير تشينج اتس شيب، اوكي، فمره يفتح من هنا ياخذ البارتكلز ويدخلها جوا الخليه. طبعا هذه كلها تعتبر فاسيليتد ديفيوجن. هذا شرح اليوم، وان شاء الله فهمتوا كل شيء. واذا عندكم اسئله انا حكتب لكم حسابي في التليجرام، اذا عندكم اسئله حياكم اسالوني، تفضلوا. طبعا هذه KLOO00OOD هاي. اذا عندكم اسئله حياكم اسالوني هناك اي وقت. مع السلامه.